إن الحمد لله وحده نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويدفع نقمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وإليه المرجع والمصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلوات ربي وتسليماته عليك سيدي يا رسول الله، عليك وعلى آلك وأصحابك وأتباعك ومن تبعك وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد أيها المؤمنون، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول رب العزة جل في علاه: اسمعوه بعدما توحدون. يقول جل شأنه: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. أيها المؤمنون، توقفنا في اللقاء السابق مع آيات 3 من كتاب رب العالمين جل في علاه. توقفنا مع قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ومع قوله سبحانه وتعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. ومع قوله سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. أيها المؤمنون، إن صلاح البيوت واستقامتها من صلاح واستقامة الأمة، وإن فساد البيوت وخرابها من أعظم أسباب فساد الأمة وانتكاستها. وقد بين لنا ديننا الحنيف ووضع لهذه البيوت حقوقا وأصولا شرعية وأسسا شرعية لا تستقيم ولا تصلح إلا بها. وذكر ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكثير والكثير من الآيات التي تعطي البيوت حقها وتحثنا على إعطاء هذه البيوت حقها من الآداب والأحكام. فالآيات في ذلك كثيرة، نأخذ منها قول ربنا تبارك وتعالى حيث يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلك خير لكم لعلكم تذكرون. ونبينا صلى الله عليه وسلم بين لنا أهمية هذه البيوت، وبين لنا صلى الله عليه وسلم
هذا السعي الشديد الخبيث من إبليس لإفساد هذه البيوت وخرابها، حيث قال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه في الأرض، أي يبعثهم لإفساد الناس، يبعث سراياه في الأرض، وإن أقربهم منه منزلة أكثرهم فسادا في الأرض. فيأتي أحدهم فيقول: لم أزل بفلان حتى جعلته يفعل كذا وكذا، أي من المعاصي والذنوب، فيقول له إبليس: ما فعلت شيئا. وفي رواية يقول له: لعله سيتوب. ثم يأتي أحدهم فيقول: لم أزل بفلان حتى طلق امرأته، فيقول له إبليس: أنت. وفي رواية يلبسه تاجا لما كان منه في إفساد البيوت وخرابها. والنبي صلى الله عليه وسلم بين لنا ذلك أيضا فيما روي عنه صلى الله عليه وسلم من أهمية البيوت وإعطائها حقها واستقامتها والحفاظ عليها. بين لنا ذلك صلى الله عليه وسلم فيما روي عنه أنه خرج صلى الله عليه وسلم ذات يوم فرأى رجلا يتطلع إلى بيت من البيوت، وكان صلى الله عليه وسلم بيده حديدة، فقال للرجل: لو أعلم، أي لو أتيقن أنك تتطلع إلى من في البيت لفقأت عينك بها. ولأهمية هذه البيوت فإنها من جملة الأسئلة التي يسأل عنها العبد يوم القيامة. فقد ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها. ليس ذلك فحسب، بل إنه صلى الله عليه وسلم بين لنا وتبرأ صلى الله عليه وسلم من الذي يسعى في إفساد البيوت وخرابها على أهلها. فقال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من خبب امرأة على زوجها، أي ليس منا من أفسد امرأة على زوجها بأي أسلوب من الأساليب وأي حيلة من حيل المكر والخبث، أو بأساليب السحر والتنجيم التي تفسد على الناس حياتهم، أو بالرسائل عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وإن شئت قلت عبر مواقع الإفساد الاجتماعي، ونحن نعلم ذلك جيدا. فمن فعل ذلك وأفسد امرأة على زوجها وسعى في خراب بيتها، قال صلى الله عليه وسلم: ليس منا، وليس على هدينا، وليس على طريقتنا، وليس على سنتنا. وإن لأهمية البيوت أمرا عظيما عند ربنا تبارك وتعالى بينه لنا صلى الله عليه وسلم أيضا حينما جعل الرجل الذي يدافع عن بيته وعرضه فيموت جعله صلى الله عليه وسلم من الشهداء. فقال صلى الله عليه وسلم: من قتل أو من مات دون عرضه فهو شهيد. لذلك لا بد لنا من وقفة مع هذه البيوت. ونحن تحدثنا فيما مضى عن البيوت في العلاقة بين الزوج وزوجته على مدار 12 لقاء مضت، ويبقى لنا كما قلنا في اللقاء الماضي يبقى لنا أن نستخدم أدوات التنقيب عن الألغام داخل البيوت. فمن أراد ذلك ومن أراد إصلاح بيته واستقامة حاله وأسرته
عليه أن يلجأ إلى كتاب الله وإلى سنة نبينا صلى الله عليه وسلم، فسيجد فيها الأدوية النافعة، سيجد فيها التوجيهات الربانية النافعة. فكم من رجل أن من بيته وتعب من أهله، وكم من شاب ضاق عليه بيته، وكم من زوجة أثقلها الهم والكرب داخل البيت، وكم من آباء وأمهات تكالبت عليهم هموم العقوق وفساد الأبناء، وما ذاك إلا لأن هذه البيوت أعرضت عن ذكر الله وغفلت عما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول ربنا جل في علاه: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ونحن نرى اليوم الكثير والكثير يشكو الضنك داخل البيوت. الكثير تكالبت عليه الهموم وضاقت نفسه حتى أنه لا يريد أن يعود إلى بيته إلا عند النوم. مخلوق ضاق صدره من بيته لأن البيوت غفلت ورعاة البيوت غفلوا وبعدوا عن الله. ولذلك يجب علينا أن نقف على أسباب هذا المرض، ونقف على الأسباب التي تؤدي بنا إلى صلاح هذه البيوت، وهي كثيرة لا يتسع لها الوقت المسموح، ولكننا إن شاء الله لنا ذلك سنتواصل. لو أصبح 100 لقاء حتى نعالج هذه الأمور أو نذكركم بها ونذكر أنفسنا حتى نتبرأ أمام الله أننا قلنا ما يرضي الله وقلنا ما أراده رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا بنا نقف على أول سبب من أسباب صلاح هذه البيوت واستقامتها، ألا وهو صلاح الألسن. نعم، صلاح الألسن، صلاح الألسن داخل البيوت. فقد وصل بنا الحال أننا نرى آباء تكثر وتعلو في بيوتهم الشتائم والسب واللعن داخل البيوت، بل وصل الحال بنا أن رأينا في بيوتنا من هو أكثر من الألفاظ الفادحة التي تقع تحت طائلة الحدود في كتاب الله، يتلفظ بها الآباء أمام الأبناء دون حياء ولا استحياء. بل نجد بعض البيوت من رعاتها وصل بهم الأمر أن يقول لابنه: يا ابن الحرام، أيعلم هذا الذي قال ذاك؟ ما معنى هذه الكلمة وما عقوبتها عند الله؟ بل وصل الأمر أن يتهم الأب ولده أنه ابن زنا، وهذه بائقة من البوائق التي يعاقب عليها الدين، يعاقب من قالها إما بالرجم لأنه زاني
وإما بالجلد، لأنه اتهم امرأة محصنة بالزنا، بائكة من البوائق وفواحش من الفواحش ظهرت في ألفاظنا داخل البيوت، ثم نقول إنها حياة ضنك. من الذي جلب هذه الحياة؟ البيوت امتلأت بالشياطين وبالجن وبالعفاريت. من أين؟ من هذه الألفاظ التي بدلنا ذكر الله بها، التي بدلنا ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم بها. أصبحت البيوت ملا بهذه الألفاظ، ثم نطلب صلاحها واستقامتها، ونطلب صلاح الأبناء والبنات. كيف وقد أسست هذه البيوت على شفا جرف هار، وكادت أن تنهار بأصحابها، بل إنها ربما انهارت فعلا عليهم فملوا منها وكرهوها. لذلك أيها الأحباب نرى بعض الناس يلعن ولده، بل ربما لعن ولده ولعن نفسه، فقال له يا ملعون يا ابن الملعون. نجد ذلك ونسمعه، فإن كان صحيحا ما قال رفعت دعوته، وإن لم يكن صحيحا ردت عليه دعوته، ردت عليه اللعنة. دعا على ولده بالطرد من رحمة الله، ثم يطلب له الصلاة. اللعنة هي الطرد من رحمة الله، يدعو على ولده بأنه ملعون، ثم يطلب استقامته وصلاحه. فإن لم يكن كذلك ردت اللعنة وطرد هو القائل من رحمة الله تبارك وتعالى. لذلك صلاح الألسن هو من أهم أسباب صلاح البيوت. نجد الرجل يلعن الزوجة ويلعن أباها ويلعن أمها، ثم ترد عليه الزوجة، ثم الزوجيا يلعن كما يلعنون ويسب كما يسبون، ثم نطلب صلاح البيوت واستقامتها. لذلك أيها الأحباب قال ربنا تبارك وتعالى لأصحاب هذه البيوت: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. شيطان يكون له قرينا في كل شيء، والشيطان لا يجلب داخل البيوت إلا الجن والهم والغم والكرب والحزن وضيق الصدر وقلة البركة وضيق البيت كما ذكرنا فيما هو مضى. وإن من صلاح البيوت وأسباب صلاحها هو صلاح العقيدة. فإذا صلحت عقيدة أهل البيت استقام البيت وصلح. ومن صلاحها أيضا أن تؤسس هذه البيوت على طاعة الله وعلى الإيمان، وأن نجعل هذه البيوت مساجد لعبادة الرحمن. ومع هذا الأمران سيكون حديثنا فيما هو قادم إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.